أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن عمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنة عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واستبق
نسيا صدق اللہ العظیم۔ آئے ہمارے پروردگار ہمارے کبیرہ صغیرہ سبھی گناہوں کو معاف فرما۔ آئے ہمارے پروردگار ہمیں قرآن مجید دن رات پڑھنے، سمجھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے پروردگار ہمارے بچوں کو علم دین کی دولت سے سرفراز فرما۔ اے ہمارے پروردگار تمام مسلمان مردوں عورتوں کی حفاظت فرما۔ اے ہمارے پروردگار ہمیں معاف فرما۔ اے ہمارے پروردگار ہمیں معاف فرما۔ اے ہمارے پروردگار ہمیں معاف فرما۔ آمین ثم آمین۔